مساء الخير ومرحبا بكم في قناة التفاحة. اليوم جبت لكم فيديو جديدة نديرو فيها ان شاء الله لو سابلي جالاكسي. لو سابلي لا غوسيت هذه ناجحة 100%، ونديرو له من الفوق اون سورت دو طلية اللي حتكون اون فورم او كولور دو لا جالاكسي. دونك واش نسحقو 125 غرام تاع لا مارغارين تكون طرية، ونسحقو 2 مغارف كبار زيت، 40 غرام تاع السكر ان بودر، حبة بيض، 2 مغارف كبار مايزينا، و 230 غرام تاع لا فارين. هنايا نسحقو تاني اون بانسي د سال وشويه اون دومي كويار تي اروم دو فاني. دونك نبدا. ها هي لا مارغارين تاعي كيفاش راهي اون بوماد. نزيد لها 2 مغارف كبار تاع الزيت، نزيدو سكر غلاس، نزيد شويه تاع ليكستري دو فاني، دونك اون دومي كويار تي، ونزيد اون بانسي د سال. فوالا اون بانسي د سال. نخلط هادو كيف كيف. نزيد الحبه تاع البيض، نزيد المايزينا، ونبدا نطم بلا فارين. باش لي صابلي يخرجوا لكم ملاح كاين اون استوس اللي ما يقولوش عليها بزاف، سي كو كي تبداو تخلطوا في لافارين ما تستعملوا ني مغرف ني سباتول ني لاماريز ني حتى حاجه، تستعملوا يديكم، دونك صبعتين يديكم. ما تستعملوش لا بوم، يعني ما تستعملوش هنايا الكف تاعكم، ما تستعملوا جوست يدي صبعتيكم. ندير كامل لي 230 غرام هذوك تاع لافارين ونبدا نطم. ها هي لاباط تاعنا تاع الصابلي، تجي طريه وما تلصقش كامل في اليد. ما لا لصقت لكم في اليد سيك راهي جاريه، فوق تزيدوا لها شويه فرينه باسكو سا ديبون لا فارين، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. دوكا نجوزو نحلوها. لاباط لا سوس تاعها باش تقعد توجور طريه ومليحه لازم تدو تخلوها في الكونجيلاتور 5 دقائق اذا راكم مزروبين، واذا عندكم شويه وقت خلوها 4 ساعات في الفريجيدير، ومن بعد نجيبها نحطها. دونك باش تخرجوا لي صابلي كامل على حبه واحده، نجيب انا عندي هنايا دي باغيت، ها هو السمك تاعهم ميم با ان دومي سنتيمتر هكاك. انا هادو اللي نخدم بهم لي صابلي ولا نفتح بهم لا باتا سكر. نتوما شوفوا دي باغيت ولا واش عندكم في الدار ديروا بهم هنايا باغيير. اذا رماركيتو انا هاد لي صابلي ما درت لهمش لا لوفور، وعلاش؟ خاطر مانيش حابه لي صابلي تاعي يتنفخوا، راني حابه يغارديو لا فورم اللي بديت بها مع الاول، اللي فتحت بها هي اللي تقعد فيهم. هاي السنيوات تاعي كملتها وتوتال جاوني 25 حبه. عندي زوج سنيوات نحطهم يطيبوا على 180 درجه. الفور راني درتو يسخن ديجا، ندخلهم نشوفهم حماروا غير شويه نعاود نخرجهم، وما كان لا تحمروهم من فوق خاطر حين نغطيوهم. اون فاك لي صابلي تاعنا طابو نخلوهم يبردوا ونجوزو نديرو لا كلاص غوايل. لا كلاص غوايل هي لا ميم شوز طليه نسحقوا فيها الحليب. انا هنا درت اون غروند كونتيتي، دونك درت فنجان لا فنجان حليب، فوالا. ونبدا نطم فيها بسكر غلاس، فوالا. نقعد نزيد سكر غلاس اشاك فوا، وسكر غلاس لازم يكون مصير سينون لي غرومو هادوك يخسروا لكم لا كلاص غوايل، وتقعدوا تخلطوها اشاك فوا. ما تنساوش ديروا شويه اون كوياراتي تاع جو سيترون. انا هنايا كنت خلطت جو سيترون في لا كوياراتي تاع جو سيترون درتها في الحليب، دونك ما تنساوهاش.
هنا قطعت اون كونتيتي نحيتها درتها في الفنجان ملهيها. نسحقها بوغ اوتر شوز، وكملت لوتر مواتي كملت ندير لها سكر غلاس ونبدا نطم فيها حتى تولي لا غلاس غوايل تولي هكذا. كي نرفدها بالفوي تحبط ديفيسيلمون. وشنو تحبط ما تقعدش حاصله في الفوي. كيما قلت لكم في الديبي د لا فيديو حنديروا صابلي جالاكسي. دونك واش حندير نسحق كولورون بلو صفر فيولي واحمر. جبت هنايا دي ريسيبيون، هذا ماشي يبان. دونك هنا دي ريسيبيون نحط فيهم وكل واحد لاكيير تاعو باسكو ما يفوقش نخلطوهم قبل الوقت. هنايا باش نرفد اون بارتي من لا غلاس رويال، ندير شويه شويه. نخلو الابيض، يفو باك نلقاو روحنا بلا الابيض باسكو الابيض تاني الى. دوكا نبداو بالواحد. الابيض سي بون فوالا. نبداو بسم الله بالبلو. فوالا ها هو البلو. عندنا البلو سي بون. ندوزو للجون. نزيدو الفيولي. نزيدو شويه احمر. نخلط مليح باش يذوب بيان هذاك الكولور اليمونتير. يفا كملنا كامل لي كولور تاعنا نجيبو بون هذا، نجيبو البلون، نديرو اون كونتيتي من البلون. نخليه يطيح مليح. نجيب البلو ونجوز هكا الطريق تاع البلو. نزيد لو فيولي هذاك. نحكم ان صابلي نغطسو لداخل، ما ندورش بزاف، نبوجي غير هكا ونرفد. نحطها في اناسيت. نزيد واحد اخرين، نعمر برك شويه بلون ده في الوسط باسكو خلاص لي. نديرو شويه بور ابورتي ان بو دو كولور هكا، شويه صفر ماشي بزاف. نزيد نجيب انا صابلي نخدم هاد الجهه من دوكا.
لو سابلي البروبليم تاعو سكو يتفتت، دوكو يتفتت لكم في يدكم قبل ما يطلع، باسكو لاكلاص غوايه شويه ثقيله دونك ترفدو. كاين هاد الجهه تانية شابه نرفدو منها شويه. قلت لكم نجيب ان كوردون هنايا نلحق ليبر مي شويه، وبعد نخليه يفوك يكون واقف هكا افا ابلا ماشي مايل ولا. نعاود نزيد نجيب لو بلون، هاد المره نجيبو شويه من الغوج. درت الغوج صافي ما نديرش لو فيولي، ندير غير لي كولور اللي يمشوا كيف كيف. ندير لو بلو باغ كونط هاد المره ندير الصفر. نكملهم كامل بهاد لا مانيير ونوري لكم لو ريزولطا فينال. جيسبر كو فهمتوا كيفاش راني ندير. راني نحط اون كولور البلون ومن بعد نخلط لي كولور نجوز ونفيريفي توجور اذا لقيت هنا بلي الطبسي كي نمس الطبسي معناتها الطليه ما عندي صافي ما كاين له ندير، نزيد دابور لي كولور. فوالا نكمل كامل لي صابلي اللي عندي ونعاود نوري لكم. فوالا الريزولطا فينال. هادو هما لي صابلي غالاكسي. Sablé Galaxy, ça fait référence à la galaxie. Donc c'est pour ça qu'il y a des couleurs chaudes هكذا. نقول لكم j'espère que la vidéo عجبتكم. بقاو على خير و une prochaine vidéo ان شاء الله.